اليوم معك الدكتورة هيا حجازي كما تعودت سابقا في موضوع جديد شيق ومهم، ألا وهو التشنج المهبلي. أنا ليش يا جماعة اليوم بطرح هذا الموضوع؟ بطرحه لأنه موضوع منتشر بشكل كبير جدا جدا. ستات كتير بيعانوا منه، هي مش عارفة إنه تشخيصها تشنج مهبلي. صبايا متزوجات جديد بيشتكوا منه وبرضه مش عارفين إنه تشخيصهم تشنج مهبلي. موضوع مهم، مش مصطلحه بدأ يشيع وينتشر حديثا، ولكن وجب إنه إحنا نحكي فيه عشان إحنا لما نحدد السبب رح نعرف نحله. التشنج المهبلي هو عبارة عن انقباض لا إرادي في عضلات المهبل. هذا الانقباض اللا إرادي في عضلات المهبل يؤدي إلى حدوث ألم شديد أثناء العلاقة الجنسية. والتشنج المهبلي لا يرتبط فقط بالعلاقة الجنسية. ليش؟ لأنه بحكي لكم أنا تشنج لا إرادي في عضلات المهبل ممكن يكون مرتبط بالجنس أو غير مرتبط بالجنس. كيف يعني؟ تسمعوا مرات برا سيدات بتقول لك بيستعملوا سدادات قطنية مثلا خلال لحالات اللي هي الدورة الشهرية، بدل مثلا ما تستعمل الفوط عشان دم الحيض بروحوا بحطوا سدادات قطنية، سدادات داخل المهبل تتجمع في السدادات اللي هو قدام الدورة الشهرية، بعدين بيرفعوا السدادات. يمكن سمعتوا في هذا الاشي وممكن في ناس ما سمعت فيه، بس مش منتشر عندنا كتير في المجتمعات العربية والإسلامية من باب النظافة أكتر، بس بالمجتمعات الأوروبية منتشر وشائع عندهم كتير. فهذه هي نقطة هيك أنا طرحتها كلمة السدادات القطنية عشان كتير صبايا بيسألوني وعشان بدي أحكي فيها. طبعا زي ما قلت لكم إنه التشنج المهبلي هذا يؤدي الانقباض اللا إرادي إلى ألم شديد عند المرأة. طيب هذا يا جماعة هل هو مرتبط بممارسات الجنسية أم مرتبط فقط بصدمات نفسية أم ما أسبابه؟ طبعا أسبابه كتيرة. أول سبب له العامل النفسي. اول ما انا بديت في الفيديوهات ايش قلت لكم؟ قلت لكم الست اللي بالصبايا المقبلات على الزواج بتكون خايفه، بتكون متوتره، بتكون سامعه 100 قصه، الكل مخوفها، فلانه حكي لها راح تتألمي، وفلانه حكي لها راح ينزل منك دم كثير، وفلانه حكي لها راح تشكي، وفلانه لها راح تضطر تزور الدكتور. فزرعوا فيها الخرافات والافكار السلبيه، فايش اجت جاهزه ليله الزواج مرعوبه وخايفه. رعب وخوف يساوي ايش؟ انقباض لا ارادي في عضلات المهبل، يساوي عمليه علاج صعبه ومؤلمه عند هذه المراه، وهذا هو اسمه التشنج المهبلي. طبعا العامل النفسي. العامل الثاني الا وهو العلاج. في سيدات بتقول لك اول ليله زواج زوجي كان مستعجل كتير ومتوتر فتم الادخال بسرعه فانا عانيت من الم شديد. طبعا الالم الشديد هذا خلق عندها خوف، وبالتالي في عمليات الجماع الأخرى أو في اللقاءات الزوجية الثانية صار يصيبها لا تلقائي خارج عن إرادتها انقباض شديد في عضلات المهبل، وبالتالي ألم شديد وصعوبة في العلاج. هذه نقطة رقم 2. طب إيش كمان؟ نقطة رقم 3 ألا وهي تجارب جنسية عنيفة سابقة. كيف يعني؟ بتسمعوا مثلا فتيات تعرضوا للاغتصاب، للتعنيف. ممكن هي مثلا صبية مش متزوجة قبل هيك بس تعرضت للاغتصاب، ممكن هي متزوجة قبل هيك وانفصلت ولكن عانت من عنف جنسي في تجربة زواجها السابق. هذا العنف خلق لديها اللي هو عامل نفسي من التوتر ومن الاكتئاب الذي يؤدي إلى اللي هو التشنج مهبلي عندها، ويخلق عندها آلام نفسية وعدم الاستمتاع بعملية الجماع. طبعا التشنج المهبلي يا جماعة في منه نوعين، نوع أولي ونوع ثانوي. إيش هو النوع الأولي؟ النوع الأول هو ذلك النوع الذي يتم فيه العلاج لأول مرة، يعني يستطيع الزوج في أول مرة إدخال العضو الذكري وبعد ذلك لا يستطيع، وهذا هو التشنج المهبلي الأولي. طبعا يا جماعة التشنج المهبلي ناتج عن ماذا؟ ناتج عن 3 أسباب. أول شغلة عملية اختراق للمهبل اللي هو إيش؟ بالعضو الذكري، أو ناتج عن استعمال السدادات القطنية اللي أنا ذكرت لكم إياها، أو ممكن يكون ناتج عن لمس خارجي للمنطقة الحساسة عند الأنثى، يعني لمس المنطقة التناسلية بدون علاج أي شيء يؤدي إلى تشنج عندها. يعني محاولة اختراق المهبل بشكل عام تؤدي إلى الانقباض اللا إرادي ومن ثم الألم. طبعا التشنج المهبلي ينقسم إلى تشنج مهبلي أولي، وينقسم إلى تشنج مهبلي أولي وإلى تشنج مهبلي ثانوي.
التشنج المهبلي الأولي هو لا يتمكن فيه الشريك نهائيا من إدخال العضو الذكري. أما التشنج المهبلي الثانوي يتمكن الشريك من إدخال العضو لأول مرة، ثم بعد ذلك لا يتمكن نهائيا من إدخال العضو الذكري. طبعا التشنج المهبلي يا جماعة ليش مهم هذا الموضوع؟ لأنه يا جماعة بيؤدي إلى قتل العلاقة الزوجية ويؤدي إلى الطلاق. يعني في حالات كتير بقول لك زوجها صبرت شهر شهرين ثلاثة، وديت زوجتي على الأطباء، بعد ذلك في أزواج بييأسوا، يعني خلص بقول لك أنا صبرت كتير وأنا من حقي أني أستمتع ومن حقي أني أنا ليش تزوجت، وبالتالي يا جماعة بيؤدي ذلك إلى إنهاء العلاقة الزوجية. فإيش اللي بدي أنوه إله؟ اللي بدي أنوه إله إنه إحنا لازم نعرف إيش أسبابه عشان نقدر إحنا نعالجه، واليوم كل إشي يا جماعة بالطب بيتعالج. طيب إيش بدنا نحكي؟ بدنا نحكي الآن إنه في شغلة مهمة، نقطة إنه بعد الحيض، يعني بعد ما تنتهي فترة الحيض عند المرأة ممكن تعاني من انقباض لا إرادي في عضلات الحوض وألم أثناء الجماع. طب إيش سببه؟ هي بيكون شائع كتير بعد فترة الحيض مباشرة. سببه إنه بعد فترة الحيض لما تنتهي يقل مستويات الأستروجين عند المرأة، وهذا يؤدي إلى جفاف في المهبل ويؤدي إلى انقباض لا إرادي في العضلات، وبالتالي يجعل العملية الجنسية مؤلمة عند المرأة. طيب بدنا نحكي الآن على التشنج المهبلي الأولي ما هي أسبابه، والتشنج المهبلي الثانوي ما هي أسبابه. الأولي في الغالب أسبابه تكون عامل نفسي بالدرجة الأولى، إنه ما تم من الأساس علاج من التوتر، من الخوف، من صدمات نفسية سابقة، وممكن بعض الأمراض. والثانوي يكون بالغالب بعد عمليات جراحية. يعني مثلا الزوج بيقول لك أنا جمعت زوجتي أكثر من مرة وكان الجماع سلس، بعد ذلك زوجتي أصبحت غير قادرة على ممارسة العلاقة الزوجية وصار يصير عندها التشنج المهبلي. بعد العمليات الجراحية المهبلية يمكن أن يحدث عند السيدات اللي هو تشنج مهبلي، وبعد الإشعاع في علاجات إشعاعية لو كانت مريضة تعالجت بالإشعاع في منطقة المهبل يؤدي إلى التشنج المهبلي الثانوي. في أسباب مشتركة على التشنج المهبلي الأولي والثانوي. ما هي الأسباب المشتركة؟ اللي هي الأمراض مثل الالتهابات. يا جماعة الالتهابات البكتيرية والفيروسية والفطريات في منطقة المهبل وعنق الرحم تؤدي إلى زيادة معدل حدوث التشنج المهبلي. وأيضا شغلة تانية غير الالتهابات، الإصابة بأمراض التهابات الحوض المزمنة، إنه الست تعاني من التهابات في قنوات فالوب، في الرحم، في المبيض. هذه الالتهابات المزمنة BID Pelvic Inflammatory Disease تؤدي إلى حدوث التشنج المهبلي. في مرض مهم كتير وأكيد سمعتوا فيه ألا وهو مرض البطانة المهاجرة اللي رح نحكي فيه في فيديوهات قادمة. برضو مرض البطانة المهاجرة يؤدي إلى تحفيز حدوث التشنج المهبلي، لأنه من علامات تشخيصه اللي هو صعوبة العلاج والتشنج المهبلي. طبعا يا جماعة فبالتالي إحنا دايما التشنج المهبلي دايما نعتمد على التشخيص الطبي. لما الطبيب يشوفك ياخذ منك التاريخ المرضي كامل، يفحصك، يتأكد إنه ما عندك التهابات بكتيرية أو فطرية أو فيروسية، يتأكد الطبيب ما في عندك التهابات أيضا بعنق الرحم، ما في عندك التهابات خارجية على المنطقة التناسلية، ما في عندك التهابات في الحوض من جوا. ولما دكتورك يصورك السونار، لأن تشخيص البطانة المهاجرة بيتم عبر السونار، ويستبعد وجود بلفيك انفلاماتوري ديزيز التهابات الحوض، وقتها احنا كنا استبعدنا الاسباب العضويه للتشنج المهبلي، وبالتالي بنبدا نفكر بالجانب النفسي. وايضا لما احنا نحاور المريض ونحكي معه بنعرف من خلال الحديث مع المريض هل هو تعرض لتجارب جنسيه سابقه عنيفه، هل انه مثلا هذه الزوجه في عندها مشكله نفسيه. حتى عارفين برا عملوا دراسات في المجتمعات الاوروبيه لقوا انه الاكتئاب سبب مهم للتشنج المهبلي وفقدان الرغبة الجنسية. طبعا يا جماعة حيسألوني ما هو علاج تشنج المهبل؟ في مفاجأة حلوة لكم، هي أن التشنج المهبلي حالة مرضية قابلة للعلاج بنسبة 100%، ولكن معدل الشفاء أو طول فترة العلاج للسيدات
تختلف من سيدة للأخرى، لأنه زي المرض، زي الأمراض العضوية العادية، إنه كل إنسان استجابته للعلاج وطول مدة الشفاء بترجع لإيش؟ لالتزامه بخطة الطبيب، لطبيعة جسمه. ولكن إنه طالما إحنا قادرين على علاج المرض بنسبة 100%، إحنا هيك إيش؟ أنقذنا حياة أسرية كاملة. لأنه صدقوني تبدأ أغلب المشاكل الزوجية والانفصال من اللي هو فشل الجانب الجنسي. ويمكن في كتير ناس بتخجل تصرح بهذا الاشي، يعني بتسألها بعد ليش اتطلقت، بتيجي تقول لك ايه ظروف معيشية ومن هذا. بس صدقوني انه الناس بتخجل تقول انه كان في مشاكل في الحياة الزوجية والجنسية. نجاح الحياة الجنسية بين الزوجين هي نجاح للحياة الأسرية. طيب ايش هو علاج تشنج المهبل؟ اليوم بدنا نحكي لكم انه العلاج النفسي. الموضوع يا جماعة وما فيه انه احنا اول شغلة حكيناها اللي هو العامل النفسي سبب مهم، يعني بالتالي العلاج النفسي رح يكون خط أساسي ورئيس في علاج حالات التشنج المهبلي. هذه يا جماعة الحالات التي تعاني من تشنج مهبلي بسبب تجارب جنسية سابقة، بسبب عنف، بسبب صدمات نفسية سابقة. ممكن تكون شاهدت بمحض الصدفة أو جربت إنها شاهدت مثلا فيديوهات إباحية، أو شاهدت تجربة جنسية هي شاهدتها بنفسها، أو تم التعرض لها بتعنيف زوجي سابق. هذا خلق عندها صدمة نفسية واكتئاب نفسي، وخلق عندها انقباض لا إرادي في عضلات المهبل وخوف من العملية الجنسية. يبقى العلاج النفسي يا جماعة مهم جدا، وكتير بنلاقي أخصائيات علاج نفسي ومراكز علاج نفسي وأطباء نفسيين، وبالتالي وقتها الطبيب بوجه طبيب النساء والتوليد هذه الحالة للخضوع لعلاج نفسي. وفعليا في حالات كتير بعد 4 ل 5 شهور من العلاج النفسي تحلت مشكلتها وأنقذنا أسرة كاملة من الانهيار. الشغلة الثانية الرياضة يا جماعة، الرياضة وبالأخص تمارين كيجل. أكيد كلكم بتسمعوا عن تمارين كيجل لحالات تهبيط الرحم وحالات السلس البولي. تمارين كيجل يا جماعة إيش هي؟ عبارة عن تمارين تقوية لعضلات الحوض، زي تمارين إيش؟ تمارين القرفصاء. ولو بتفتحوا على اليوتيوب بتلاقوا عالم واسع من تمارين كيجل، ألا وهي تمارين رياضية كل همها تركز على تقوية عضلات الحوض. لو الست مارست تمارين كيجل وقوت هذه العضلات ببطل يا جماعة يصير عندها أساسا انقباض لا إرادي بالعضلات، وبالتالي إحنا هيك بنحل لها مشكلة إيش؟ التشنج المهبلي. فبتصير تمارس هذه الرياضة وتلتزم فيها، ومش بس إنك أنت مارستيها انحلت مشكلتك وقفتيها، لا بدك تضلك مستمرة عليها لأنها بتقوي عضلات الحوض. شغلة رقم 3 ومهمة جدا ألا وهي جراحات توسيع المهبل. زي ما في ستات كتير بيعانوا من مهبل متوسع خصوصي بعد الحمل والولادة، بتقول لك المهبل عندي توسع، في ستات برضو بتعاني من ضيق مهبلي شديد لدرجة انه العضو الذكري لا يتمكن من العلاج الا بصعوبة شديدة جدا، ورغم انها ممكن تكون استعملت مزلقات طبية وحاولوا كتير يمارسوا العملية، ولكن لم يحدث هناك اللي هو توسع ولو لحظي. لانه ديروا بالكم ممارسة الجنس تؤدي الى تمدد لحظي في عضلات المهبل، مجرد انتهاء الممارسة بترجع العضلات تنقبض، مش زي توسع المهبل بيكون متوسع على طول لانه صار توسع في العضلات نتيجة الحمل والولادة. فبيلجأوا الاطباء لحاجة اسمها جراحات توسيع المهبل التي تهدف الى توسيع المنطقة وبالتالي تقليل من معدل التشنج المهبلي. فبدكم تعرفوا انه ليش مهم نحكي عن هذا الموضوع، لانه زي ما ذكرت لكم انا في بدايه الفيديو وبختتم فيه بنهايه الفيديو انه هو يا جماعه موضوع مهم كتير، موضوع بتخجل في ناس تحكي. واخيرا ان شاء الله راح احكي معاكم في موضوع جديد، تابعوني في فيديو جديد ومعلومات جديده، وشكرا.